بسم الله الرحمن الرحيم. فقال جل في علاه: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله جل في علاه يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.